ويني؟ خرجوا ليش؟ نمشيو مغرب قريب. هاي يخرجوا عباد النهار الكل هما يلودوا. يشاوروا ولا يقولوا هنا دخلنا ولا هنا خرجنا. كيف ما حدش عندي فيهم إيه؟ مفيدة يا مفيدة، مفيدة، انت الفوقة مغرب قريب ودنيتك حايسة. وش هي؟ الظهر مازال ودنيتي يعني قاعدة ننفض فيه في من الفجر ما قعدتش، يد في التخميل ويد في المسحيل ويد في النشرة. إذا كان ما تفرفيش يدهون ويدهون ويدهون، والأخرى وين يعيش؟ الأخرى مقايلة وقالت ليك ما تحبش الحس. مقايلة؟ جلعوني نكلم فيك يا بنتي، كلم فيك واه حقرتني يا للا القايلة ومفيدة قايمة في هلذي. ها بنتي حادة حادة مشني مفيدة قداش نقعد نعاود ليك. نعرف على دعوتك أنا، هذاك اللي نجم نقول. واش كنت تعمل فوق؟ للتي صفية نادت لي. واش تحب للاتك صفية؟ سامحيني ماما انا ما نجمش نقول لك. هاي هاي يا لله، ولات بيناتكم اسرار بسعد العار. جابك ربي تو كنت جايك للدار. ما تجينيش يكرمك الله وما نحب حد يجيني. يحبوك اليوم تجي تشق فترك بحذاهم كيما العادة. انا لا يا سيدي، قول لهم يقنعوا. بابا شادلي قال لك المنجي ما تاخذش عليه ويحسبوا كيف ولدك. ولدي قل له كرمك الله الناس بنسيبك اللي حتى الموتى ما سلموش منه. بلها والله تندم كان ما تجيش راك. يا ولدي ابعد من ثنيتي باش يفوتني العصر. يا بلها بابا شادلي قال لي جيبوا لازم تجيبوا. قداش تعمل في حب عزيز عاد؟ يسيب ولا كرمك الله؟ رموقه ولا عمرك ريتها. يسيب لك مهدك رموقه. يا بلها كعبة التفاح راهي هكا الكعبة. مهبول مهبول لو كان مازلت نعتب لهم باب دار التمار نعرفهم اناسي وذكوره البوعه الجد نغسلهم خرطولوسه حتى من نسابهم طلعوا على مراد الله كيفهم. رواية خلوني نجي وين عند الدم. شراري يا اللي صمم الشراري طارق جيب وصوف شراري جيب وصوف شراري يا اللي صمم الشراري ساند. باي باي نعيمتي. واه يا اخي بريقي وين اسمك؟ مفيدة يا مفيدة يا طفلة، وين تلفتني البريق؟ واش باش تدني بيه؟ شنياش باش تدني بيه هذه؟ باش نتوضى يا شمي، المغرب عاد وذن. قالوا لي ما عادش تخلي حتى بريق يدور في الحوش. شكون تلعب على الحكمة يا نانا؟ لله صغيرة صغيرة، صغر العنب المكمش من الجهة الصغر. قالت لك ما تحبش بيت البير مزرزقة. قالتش ليك كيفاش نتوضى بلاش بريقين؟ حليلي يا ماميتي، حليلي يا ماميتي، ما عليك كان شنقي كرعيك للا فبوكي في الناس الكل. شنق كرعية؟ يراك مشنقلة انت وهي. بدي اسكت علينا لا تسمعك. اسكت ما اسكت، خايفة منك ولا منها؟ اي طيقوم الشدلي ونشوم لكم النهار اليوم. ما عادش تدي عليا، اجاني تبني المغارب وتبني تصحي فيا بالداية مش حرام عليك. بالجيه شلهمني يا مخيم. يهدك. بابا شادي، بابا شادي. شنو؟ اش ثم؟ الشيخ تحيفة. شبيه الشيخ تحيفة؟ اش جرالي؟ مش هو اللي جرالي وانا اللي جرالي، ظهري قريب يقسمولي بالعكاز نتاعو. قد ما لحلحت بيه شيء، قال لك المنجي نسيبكم يحفر في ندرا شنو باش يخرج ندرا شنو نتاع الموت. يستاهل. مش هذاك برك. اش قال لك زاد؟ قال لي انتوما ناتي وذكوره اللي تعديوه في منوب اكثر من تعديوه في دياركم. لا صفيه تسمع ما واش يخرج منه الشيخ تحيفة. اي مازلتيها كان نفس، اسالني انا مع عشرتكم. بابا شادي الرسمي انتوما. ايه لا صفيه اش باش نعملوا له سيدي الشيخ تو؟ هو قال لك ما يحبش يجي. يا اخي جاك جديد سيدي الشيخ، اش نعمل؟ نحيشي خشمي من وجهي؟ لا بالله ما تعملها العملة هذه. سي الشيخ كيفاش متفدليك؟ انت تعرف سيدي الشيخ راحت بابا الله يرحمه، ولاد عم شقه راه، ومستانس كل رمضان معانا. الحق المنجي مرة الاخرى لحلو ياسر ما دكوا المنجي. ايه اش تحبني نعمل؟ تو المغرب عنده وذن. امشي له انت بيتك. باهي. عالمشمومة خويا سيد الرجال. يعطيك كلاب ان شاء الله يا ماما انت بجعتني. تشبيك يا عبده؟ شبيه تبعك قاسي مش مواتي وجهك الزين، لماذا كل ما نجيكي تقابلني كان بالكشي والنش؟ كويس اختان. اسمع ما تعيطليش ستايش، عيط لي قمر زمان كيما حطيتي بطاقة تعريف. ما هو من عمالك ومن خافة صوابعك. بدات تجبدني في حكاية عندها 5 سنين على التوا، ما قلنا ملي تبناني بابا شادي تبت، وما نحبش شكون يعيط لي ستايش لا تسمع خطيبتي. وانت عندك خطيبه؟ وانا شبيني انا ما نضحيش. تقول انت تكفخت. الواد نطويل شوية برك يا حتى. شوف صبات هكا علو، نلبس زوز مراول وزوز سوارة وزوز سراول كل شيء في الزوز، ها نولي كيفها. كيفاش كون؟ كيف خطيبتي. اي والله يسطيش. حد مخ الهدرة تو كانت زكيره نشق عليها الفترة. اسكت يعطيك فضيحة. ستايش يا ستايش، مسيك بالخير لله. مسيك يا ستايش. نعم. ايجي هوني يا راك مريش. ليه فاش قام الدعاس ملا؟ انا عم صفيت. هكا نحبس حالتهم تو عندك قداش من نهار ما رحمتهمش بطريف مات هما في كلفتك. ما دونك قلتيني انا صفيه مش انا. مالا شكون؟ انت حتى وعدتني باش تسقيهم، باش نعمل لها انا؟ سايبه تفلس من اش عمل لك؟ للي عايش قادر ربي فيه راني انا. يا ربي ليه؟ اش فيه ما يتضرب هذا؟ اش فيه ما يتضرب؟ طفل مسبوع بو سلال يسل بو علال يعل، وانتم الداخل يربي والخارج يقلع في الوذنين. تربي فيه. يا اخي قل لي، مش قلت المفيدة ما تحبش زرزيق الماء انت؟ وسقيان باش بالشيح ماهوش زرزيق هذاك. ربي يا نار على دار الخير والمعروف كيفاش وليت. وينهم اهل الرحمة؟ تقطعوا. قال لك كافلينو هو الضرب فيه في الكلاب. شد اضل عليك، رحت في دين اللي ما يخافوش ربي. شد. الله يرحم عزيزي نانا، وربي يفضلكم لينا، والدينار رجعه لكم في الفرح. قل لي ساعة، انت اليوم الدبك نتاعك كثر وانت هاك طلعت هاك هبط، اش ثم؟ تضحك شنو يا نانا؟ كانت تحب تصلبني على راسي. الدينار هذا اللي مديتولي شوية ما يقضيش الحاجة. يشيح ريقك، يشيح ريقك، ده وقت لي راسي ريف ريف. ما تعيش من كلمة هيت يا منومس. شد شد. ايوا نقول لك نانا، شيخ تحيفه من ضيافكم الليلة. هذه نعرفها، الله يختارنا عاد. تيجي هون الساعة. مفيدة يا مفيدة يا مفيدة. ها نعم ها نعم ها نعم. يا بنتي اصلح الباب البراني، قطس منيرة تاع زرقة تخليلكم. هذا كسارق وعينيه تطلع صفراء. قول لها ما عنده ما يسرق لنا، ما عنده ما يسرق لينا. هاي ايه شومك قطعت الزنقة الكل تو باش يزوزولكم. هذا كما وزميمهم. عاد ربي على هالدار كيفاش كانت وكيفاش وليت. واللحم يظهر لي شوية على الشربه، خلينا نزيد الطروف السمان. ميسالش، شكون يعرف قداش من واحد باش يصدر لي على الطاولة. يا بنتي خرجتي قطوسناش يا كمل خلطت عليه. ايوه قولها مرحبا بيه. مرحبا بي. خليك علي مرة كبيرة ما نحبش نبرج عليها عيب. يا مفيدة يعطيك تطريدة. مسيك بالخير نانا. مسيك برضا وليدي، صح النوم. يعطيك الصحة. وانت قايلتش؟ خصني كان هو وليدي، قايلوا المرتاحين. اما الجنب اللي نتك عليه يقوم ينقح بالوجايع. لطفا نانا، شنو هي الخو هذا نسمع فيكم؟ وليدي برا نشد اللي خوضوه، انا هاني نخضر بعوينتي وفاي ما نبكش. هذا كله على القطاطسه؟ هون كي يتسقطوا من كل جهة، شنو نعملوا لهم؟ لا هالدار كيفاش وليت. نانا توا نسكت ولا نتكلم؟ خدت على كيفكم، ان شاء الله يدخلوا لكم الحليل في كانت علينا. نانا نسيت قطوستك نسريه اللي كانت ما تولد كان في القرص. يا حسرة يا حسرة على نسرية يا بابا، يا حسرة. وشبشوب اللي عينيه تفجع ماهوش قطوس. بابا الله يرحمه قداش من مرة هج ورجع. نلحق عيني نشرمها. تضحك سوا بعيدك قد بابا. قال لي شبشوب شبشوب يبدا واقف كي الصيد، نخليه يعس على ولد البحر من قطاطس الحومة. اهلا، انا بخاطرك نمشي نعمل دوره ونجي قبل. اذا تربى حاجتكش بحاجة؟ لا يا وليدي ما حاجتي بشيء. عيبي قل لي. يا اخي عندكم ضيوف؟ ما هو الشيخ الهادي كيف العادة. طلع مشروط علينا في الصديق احنا تحيفه. تو مش تقول لنا دار كبيرة ومقصوده ونحب الضياف في رمضان. اي قلتها وما زلت نقولها، اما فما فرق بابا، فما ضيف وفما لوسي. لكن عسلامة بابا. فاطمة شبي وجهك اصفر؟ قدوس رجعني تو. يا برا عاون امك عاش بنتي. بناتي عالسلامة عالسلامة. عالسلامة مزينك بشوية وما بنك بشوية تقريب وما حلاش عيران يزك. علاش هذا الكل؟ كان على الفلوس مضمض. ليه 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 نحبك يا منال بشوية حتى فلوس. انت بشوية دقاتي وجعتني. واه ليل يا منا ليل يا منا ليل. هالطفلة شنو هالسليلة هذه اللي عطاهم بالتخميرة؟ اسم الله يا فاطمة فاطمة، والله نسيتنيش باش نقول لها. عسلامة ماما. عسلامة حدا. عسلامة فاطمة. التوا القراية يا اخي ما يجيش لبالك تروح بكري شوية تعاون في حاجة؟ ما عندي ما نعاون. شنو بديت؟ انا والله لا نعرف وقتاش نحضر له هالباك. يا عاد شبيه تحضر في الباك؟ تقعد عره ما تعرف شيء، نهار اخر اختين كيف يحكوا عليك. تخافش عليا، نهار اخر تندبر راسي. يزي من الدوا يزي، وقوم مد المرسوقه من الفريجيدير وطويلي البريك وازرب روحك نهار راح، ومن اليوم تمد يدك في الكوجينه وتنقص شوية من الدلول. توا هكا يا ربي، سيم وقرايه وكوجينه. ليه ما حقوش وحدك صايمه ولا وحدك تقرا؟ كسك بكبوبك من هنا هبطت انت زاده. ما نعم. ميسالش استدعيتي يا صاحبتي باش تجي تقترح لنا من في الليل؟ لويه فاش قام؟ وش كان عليه؟ وش بيه استدعيت؟ وين تحبني نحطها؟ ناقصه ضيفين هنا؟ اخي ما كانت كان صاحبتها، هاي خيرة ربي. اسكت عليا انت. يا سي مصطفى يا سي مصطفى يا وخي، تسمع فيها؟ تشوه وانت تحسب الصباح يا من القارون عندك يا ودي، عمال يستنى على لحية خلينا نمشي يرحم والديك مزروب. يا عقلك في عقلك فهمت لا؟ تشبيك شنو اللي زاربك يا اخي؟ هزنا البوسطه، حتى البوسطه خرجت منها انتريتي ولا خايف من بهيجه فهمت لا؟ نبع عليك نبع عليك وزيد نبع عليك، ما نحبش اسم مرتي يتجبد في الحوانت، فهمت ولا؟ فهمت لا؟ باهي يا سيدي باهي يا سيدي، عاش. لا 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 ما حقوش. كيفاش يا مصطفى تجبد اسم بهيجه مرتي عبد الستار انتريتي البوسطه وما ادراك وفي حانوت حجاني؟ انت تخرج الحومه الاخرى عاد. صحيت صحيت يا ستي جاني، ما قصرتش تفضيحك. شنو يا اسطورة؟ تيجي عملي روحك حزار توا، ومرتك النهار كله وصوتها طالع في السوق وفي الحومه فهمني، وما ثماش زنزار ولا عطار تقف عليه وما تعملوش شوهه وعركه. صحيت صحيت يا سي كبسيطه كبسيطه. وعليك ربي منين جبتها يا سيدي جاني؟ شنو هذه فهمت لا كنسيطه؟ هذاك الكبر بدا يخلقع فيه ويخلقع له في المخ نتاعو. يا سي مصطفى. نعم سيدي. يا نعم عليك يرحم والديك، صراحة كلمتك حانوتك ولات كي حانوت النشار سي صالح، ولات ملتقى للعاطلين ودزازة الطري بما فيهم هدايا سي تيجاني ابقاه الله، نهار ما جاب النهار ويكركر في الاخبار ويطرشق في كراسحو. عجايب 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 عجايب. مغرايب مغرايب مغرايب. انا عطار وبطار وطرشق في كراسحي. اي انت عجايب. بطل. اي يا سيدي انت خرجت من الانتريت في البوسطه. اش قولك؟ لو كانت تلوح عليك انك السمسره الفارغة وكتفتي في الفارغ وتجي تخدم عندي، بالله الذي لا اله الله لما تولي لباس عليك وحوالك تتفرج. لا لا هذه خير من الكل. انا نخدم عند واحد شوالقي كيما انت. شوالقي وتشرف. يا ولاد فك علينا، فك علينا. اليوم النهار الاول في رمضان، فهمت لا، ويزيونا وصليوا لنا على النبي عليه الصلاة والسلام. شوالقي نخدم عنده. شنو الحكاية هي؟ برشا 10 كيف تخدمهم. طيب يا خويا، طيب يا خويا، خلينا نمشي. هيا جاي. سكتوا خليه يمشي علينا. يضربوك. هاي دور دور هوني، دور وانا على الشيطان. لا يا خويا، دور وانا على الشيطان ويزينا. هاي شوالقي. لا يا خويا. هيا قلنا السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلا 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 برها. واخيرا واخيرا فهمتني ولا جيتني باش نحجم؟ لا لا كرمك الله، مانيش جاي باش نحجم. هات هات اعطيني التليفون خليني نهتف. سيدي الشيخ ما تحرجني، التليفون فهمت لا حالف عليه ولا فايده. يا ودي هات اعطيني نهتف ومن بعد ما نكمل نعطيك بتاعك. بلها أنا قلت لك أنا فهمت لا لاني بوسطة ولاني تاكسيفون، ودبر راسك. علاش؟ تقطعت الرحمة للدنيا. ده ست هشام، كل ما في الأمر حبيت نهتف لأختي منى في باريس وقول لها قص على سفرتها وتروح لهوني ونشدوا دارنا ونفكوا علينا من الضيافات الفارغة. يا أخي يا أخي، ولا أنت هالنقب الضيق اللي دخله برا. امشي لنسيبك سي الشادي التمار واعمل عنده تليفون راجل ماركات ولابس عليه. يدبر على بابا، دار التمار ولا دار العطار. فك عليا بربي يا اسمو فتحي. احكي نسمع فيك فهمت الله. هيا نعطيك مصيف دينار وخليني نهتف لباريس. نعم نعم، هذه يا بلها قالت لهم اسكتوا فرد مرة، نصيف دينار باش فهمت لا سيادتك تهتف الباريس. ايش فيه؟ هذه يا بلها بالضبط كيف اللي يجي يقول لي اعمل لي حجامة وزيد معاها شامبوان هاي وسيشوار وسلته للحيه 250 مليم فهمت لا، وانا بحال عظم عربي. ايش كان عليه؟ يزي من الشحه وانتونا، خليه يتلفن يا سيدي وخالص من عندي انا. حتى هي زادة فلوس الفريب. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هاو سي شادي جاتو يفضل. ماني قلت لك يا سي شادي مانيش جاي، مانيش جاي معناها مانيش جاي. أما هو زوفري يرموني عندك يا سي شادي. أها سيدي الشيخ، هذاك قمر الزمان ويا مدراك. اي وانا بدر البدور، قول دحشة الايام وعرة الزمان، ما لقيتش كنت تبعث لي كرمك الله. عجيتك انا بدي بعد ما فات الاوان. مرحبا بيك سيدي الشيخ، زارتنا البركة. عايشك وانت بحال كل بركة. عايشك. شنو احوال اختك لمناء؟ هذيك ما قربت شهر سيدي رمضان وقصدت ربي الباريس بحذا ولادها وما تجي كان بعد العيد. منانه أنا نشوف فيك لاباس، ما زالت البركة. نحمد الله ونشكره. وانت هاني نشوف فيك تبارك الله كانك تولدت البارح ما زلت ترانكوش. لا لا. على كل انا تولدت كيف لزموا الحالة المدنية في الاياله التونسية. بنتي كرمك الله اديتت السيدة المنوبيه. شيء لا هي سيده، الكبر ماهوش عار وليدي. قول لي تحيفه. نعم. قالوا لي شافوك تمشي وتتكلم وحدك في الشارع بالمجد. ونغني زاده. يا لطيف يا لطيف، وعد ربي ربي حبس علينا العقل والدين. يا هاي باية بنت اختي. عسلامة يا حاج، شنو احوالك؟ عسلامة لالا باي. عسلامة سيدي الشيخ. عسلامة. كيفني؟ على سلامة. شنو احوالك يا خويا؟ شنو احوالك؟ لاباس. كي السبب؟ يعيشك. عسلامة مريت خالتي. اهلا بيا شي حاجة. عسلامة مريت ولد خالتي، قوم سلم عليا. عسلامة يا فاطمة. قداش توحشتكم. لا يوريك ما يوحش. حيفا. أنا مش لازم تستنى لذيذ، سقطت عليك الفرز انت بعدك. اسمع يا منى، انت بعد المغرب نتفاهموا. فاطمة. نعم. قل لي شكون هي شبيبة اللي بجنبك؟ هذه سهام صاحبتي تقرا معايا. واستدعيتها باش تجي تعشى بحذانا اليوم في الليل. مرحبا بيك مرحبا بيك، انست بيها. وبيك سيدي الشيخ يعيشك. بابا شادي، هاو حتى انت جاك ضيف. شكون؟ مرحبا، قولوا تفضل. تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام. قال لك يظل فيكم دار كبيرة وطلب على ربي باش تعشيوها فيها الليلة الفضيلة. هاكا حتى سحور وجابوا معاه. لا حتى شيء. زوز فراريج حقتهم البلاد. علاه عليك المصاريف الزايدة يا ولدي، علاه. بارك الله فيك، هز الكوجينه هز. مرحبا وليدي، مرحبا بضيف ربي، مرحبا. هذا النهار المبروك السعيد اللي جينا ضيف. شادي يا اخي نسيت بوك؟ النهار الاول في رمضان كان يقف في راس النهج يترصد يجي شي حد يشق الفترة بحذانا. قوم يا دنيا فرح بالضيف، قوم. تفضل تفضل، زارتنا البركة. الله يبارك فيك، وانتم محلكم البركة. يا حدا حط كرسي بحذاك على الطاولة. لا لا يا شومي، الكرسي حطه بحذا الشادلي، والضيف يقعد حذا مولا الدار. تو فاطمة تخلي له مضربها يا شومي. ما يصيرش امال الكبيرة نقعد وين نجي. وراس الجهة صارها، ما تقعد كان حذا الشادلي كيما حياة المرحوم. كي باليمين مالا الله يبارك. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله. هذاك التمر يا طفل. يسيب يسيب قلت لك. تفضل منان. زارتنا البركة. وبيك كثر خيرك وانت محل كل بركة. ربي يكثر خيركم ويثيبكم يا سيدي. دخل القرن كله ما تحطوش التلفزة في شقه الفطر. تفضل. ما تحبش تجين؟ ماذا بيا سكين وفرقيته من فضلك. سي شادلي، شنو هي الحكاية زاده هذه؟ وشكونو هذا؟ على شنو؟ سي شادلي يعني ما عادش نجم، شكونو الراجل هذا وشنو هي سبته؟ وريتك السرادك وكالايام اللي تقرب. شنو هي الايام اللي تقرب؟ راجل نظيف ومتربي، كانك على السرادك تو نشريهم من عنده، وكان على الهمه والهيبة شدنا في فرقتها وسكينة خير من باش بلدي. سي شادلي يعني ما عادش نجم باش نقول فيها هو رانا. هيا ما جاوبتنيش، ماشية معايا لسوسه في سلاعه ولا لا؟ مازلت ما شاورتش بابا، زعما يخليني؟ ما قلت لك اضرب له على الوتر الحساس المراجعة، قل له نهار الكل مراجعه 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 حتى شقه الفطر، وفي السهريه تحويسه صغيرة على فنو. مهبوله، كان نقول بابا على خرجه الليل والله نعفس باب الدار. واه يا اخي وحدنا معنا سامي ولد عمي، خير وخيري. انستم ببعضكم البنات. صح صح، شنو هي الحلويات هذه اللي ما عندناش منها احنا اللوت؟ هذيك حده يا ستايش. برا عاد ها بدينا هكا، شنو هي ستايش؟ هكا فاطمة زعما انت متثقفه ومتنوره قدام صاحبتك. ايش تحبني نعمل؟ اسم قمر الزمان يظهر لي كأنه مش بالمنجد. اسم شاعري اللي تحضر في الباك وتقرا في الشنفرة. اسم رقيق يداعب عروش القلب. ومش انا قلته الكلام هذا، السيد المغبون اللي مبطل قرايله وشاد لك راس النهج. وشكون السيد المغبون؟ شبيني ما في باليش. صار ثم مغبون نهار الكل شدد لك العسا، شبيك ما قلتليش؟ إلا ما حقوش، كان لازمني نتلهي بالمغابن الكل اللي شاديني باب الدار. اسمع خمير، شكون الراجل اللي جبته اليوم؟ والله خاطيني، الراجل نقاه واقف قدام الباب، قال لي وليدي مازالوا جماعة الدار يضيفوا الغريب في رمضان، ما فقت بيه كان ها فلت جا قدامي. وبيا شكون جابها؟ تو ما تعرفش اليوم يدخل منها واللي كانت باش تعرش صبابة قبل؟ بيا هذيك ناناتي كريتني باش مشيت جبتها. يا ناري على روحي، شفتوا لتوا مانيش حرة في داري. اش باش تعمليها بركة مرا كبيرة خذي بخاطرها. واه الدار ولات سوق دلال، شي كبر بها المراة، انا باش نخليها لها ما عادش نجم. لطف لطف من عندك تمشي حنانه. اما انا نعرف علاش تغزل على الشيخ على خاطر من ريحتي، هكا جابت لي لبايه تو. يا بنتي ما حتى هي تقول لك داري مستدعى فيها بنية اختي. بنت اختها بعد الشيء اللي خذته طلقت وباقي ما نساتوش. اش باش تعملي حنانه؟ الصبر يا ربي سيدي. تفضل. بارك الله فيك. بارك الله فيك يا حدة. تفضل سيدي الشيخ. احسنت. أما منين؟ تفضل. عايشك. بلاش اسم سيادتك؟ عثمان. عثمان دي. نعم. سيادتك فلاحة؟ ولا مالا دجاج كبير. تنجم تقول تنجم ما تقولش. عثمان دي دجاج وليدي، هذا اسم زمني ومتاع ناس كبر. لا كنت يا كرمك الله الاسم ماهوش مطابق المسمى. توا ثم واحد اسمه عثمان دي وعنده القيافه اللي عندك وشادد زوز فرج الدجاج يدور بيهم في المدينة والربطين. سيدي راجل ضيفي وما نسمحلكش تعاملوا بهالصفه. قولي انت اللي فايح في الراجل يا شي يقولوا لك عجبك اسمك تحيفه. انا يا منانه كرمك الله اسمي مذكور في المالوف. يا رقي قر شيفة محسنك يا تحيفه. سامحوني، بارك الله فيكم، يلزمني نمشي على روحي. والله ما صارها، وين تمشي؟ لا تفضل اقعد. كلي مزيان، وين باش تمشي؟ راك في دار محمد الطمار وما دراك. شهدلي قوم قل لمرتك تهبط تقعد طرف مع الناس يا ولدي. شنو العجاجة هذه؟ مش قلنا ما عادش نكيفوا في بيت النوم؟ هيا بيه ما تكيفش قدام ليلة وما تكيفش في بيت النوم، مش لازم. صفية شبيك؟ عندك الناس اللوطة نسيتها؟ ليه ما نسيتش؟ اما تعبة ونحب نرقد. اما تعبة ضياف يا بنتي. ضياف؟ اي الدار هذه عندها تقاليدها والضيف ضيف. بالله قول لي سي شادي، الدار هذه داري ولا لا؟ بالطبيعة دارك، حتى هذا سؤال. ليه ما تظهرليش؟ خاطر امك تحب تضربني على يديا. شنو هي النغمة الجديدة هذه؟ اش عملت لك نانا؟ ماكش قاعد تشوف في الدكة؟ وبرا قالت لك كلمة مرا كبيرة. هذا كله خدمة قاعدتي في الدار، كان ما خرجتش من خدمتي باش تلهيت لك ببناتك، راهي ما تشوفني كان من الليل لليل. لا هذه نغمة أخرى عاد. هيا هبط هبط، تو مش وقت حديث. صح شريبتكم. يعطيك الصحة يا صفية. يعطيك الصحة. سي عثمان. أنا ما قدمتلكش أمي الدار. هذاك سي الشادلي ولدي فردك عيبة، هو مولا الدار. ربي ما رزقوش بذكورة، أما عنده زوايز بنيات. الكبيرة سعاد متزوجة والصغيرة شفتها قبيلة فاطمة. ربي يصون ويحفظ. يلا هذه بيا بنت أختي لافونة الله يرحمها وخيتي، هذه اللي تبقات من ريحة أختي. بوها سي جيلاني نحايسي تاجر كبير في الفكة. بنيتي ساكنة طلقت على صغر سنها. لا الراجل قلبت له مخ. هذه لا صفية كنتي مرت سي شادي، بنت ناس دافين ما على قدهم. وانا عاد ميمتك منانة مرت سي محمد الطماع، راجل اللي يقول لك الله يرحمه كانوا البوعة جد قياد وفلاحة. وانت منانة داركم شكون ترى؟ دارنا شبيهم سيدي، دارنا ناس زمنية حلوانية من أول الدنيا، في دار بالعسير معروفين. يا أخي دارنا ما تعرفيش أنت؟ نعرفكم حلوانية في الربط. نهار الكل ناسي وذكوره تاركوا في الهردبه وتطبخوا في البوطه بتاع الحلوى الحمصية، والذبان كرمك الله ياكل معاكم ويشرب، شنو ما نعرفكمش. شادلي تسمع في ضرب الكرنيطه شي يقول؟ هكا ولا قدرك في هالدار؟ هيا سبحان خير خويلتي. بيا اقعد، شنو اللي صار؟ لا ما صار شيء، الله ينسك بمليك ولاية خالتي. وكان توحشك بعد قديش ونجيك في الاخر نخرج بغصتي في قلبي. في الامان. تو هكا يا نانا. الله يسامحك يا شيخ. ايش قلت لها انا يا سي شادلي؟ سامحوني نستأذن. ان شاء الله ديما عامرة وبارك الله فيكم. هاك اللي مزيان، والله لما تسهر معانا هو. لعل عندكم ما تحكوا مع بعضاكم. ريت يا نانا الراجل فد قلبتوا له مخه. بالله يقعد يا عثمان. يا منجي كي شوف الطفل يبكي. انا نحجم. سعاد سعاد. انعم انعم. وقتاش باش تحضر روحك الحفلة عندها بدات؟ وعلى ساعتي انا. اسمع امشي وحدك منشي، يا اخي طفل وين باش نخليه؟ مش قلت عند امك؟ باهي ها باش نطلبها ان شاء الله تحب. والله حقا حتى تشوف لنا بنيه من بلادهم. انا الشيخ تحب يخاف مني ولا نكريه يجي يشدني نبي. هو من قبيلة والتليفون مشغول، لازمك المقصوفه فاطمة تتكلم. هاي الحمد لله. الو الو، حدا عدي لي امي. امي صح شريبتك. اسمع المنجي يمرج يحب الليلة نخرجوا عنا سهريه، نجيب نبي بحذاك. مالا بعث لي فاطمة تقعد بحذا نبيل حتى نجي. تجبيك تصيح اسم الله باش تنقب لي وذني. يا منجي شوف نبيل يبكي. زبيك صالح تخدم بالليل، انا مسيلو القهوة الاولاد يستنوا فين. في يدي خدمة يلزمني نكملها. مولاتها نحبها ياسر. شكوني مولاتها؟ ما نحبش نقول لك عليها. بنت حومتنا هي. يسكت عبود، ما نحبش نقول لك على المراة اللي نحبها الرب. عرفتها، مش منيرة متاع حومه قمر زمان. منيرة نعزها اما ما نحبهاش. لا باهزه صاحبة ناس يا زارتك. مليح بربي عمرك شريت واحد ابهم من عبوده ولد فضيلة. مالا صفيه. صفيه مرت راجل سي شادلي الطمار، الله لا تبارك لك. صليح انا متخصص عليك خاطر ما تحبش تحكي لي، او كستايس ديما يحكي لي. اللي ساكنة في قلبي عندها سر خنار، واحد بكمه كيفك ما يفيقش بيه. قالت لي كلمة وعاودتها، جيتك مرتين وما لقيتكش. بالمزاد انا ما قريتش برزة ونخدم صنع النقاس متاع نحاس، اما مانيش مقزول كيف ومهبول، مانيش مهبول بس نكلم هيسه بكمه. عبوده امشي القهوة تنخلت عليك. عرفتها، موسم منانه ام سي سادلي، او قديما تقول الحيط والبيت والزيت. عمري الكل ساكت، ناري في ضلوعي، نمشي جهامه بين الناس وصابر عدال اللي نحس فيه، ونزيد نتسخط بصاحب كيفك. ايوا فيك تصيح عاد. فما صح شريبتكم الاولاد. يعطيك الصحة. هيا صليح لوح اللي في يدك وين نمشيو للقهوة. لا صليح ما يلزمش يمشي، يريقل في الخزانة اللي تاكله في فاته وساويت له الكبيده نتاعو. شكون اللي تاكلك في فادك وقدمها لنا صالح؟ يا خويا يخرجوا عليا يمشيو، توا انا خلت عليكم. توا قلت لكم واحدة خارجه من دار سي شادي التمار ولابسه سفساري. يخلق ربي يخلق ربي بابا. شنو حفظ؟ بابا عزبوك بلالتها. فاش قام يعجبوني بلالتها يا خشبيني باش نسلبها انا. هاي لا ما حقوش. امان خويا صالح وراس امي وراس سيدنا رمضان هذاي والله تبت. يقول له عبود اللي انا تبت. بل مازال صالح في سهر برك تاب 4 مرات. حفه بابا. وشكون هي المراة اللي خارجه من دار تمار؟ واحدة بابا بابا واحدة تمشي وسفساريها مهدود. يا خويا عبود يا خويا عبود وراهي تتبختر 5 وخميس عليها. بيا هذيك بيا صالح. شكون بيا زي؟ بيا المراة اللي نحبها ونجري في جرتها، وهي مرة تقول لي ايه ومرة لا. يقول عاد من الاول بيا هذيك بيا بنت خالد سي سادي، او ديما سفساريها طايح على كتافها وديما هكا شعرها يلق بالحنه. اش مجبدك في شعرها؟ وانت وش يهمك؟ مرتك هي. هيا وجهك يا وجهك. سيد احمد تاع شريف. يعطيك الصحة. أهلا بك يا قمر يا صديقي وتوأم روحي. عايش وتوأم روحي. حلوة برشا سيد أحمد هذيا هايلة. تعرف هذه نفرش بها الشيخ تحيفة، عمل لي فيها وحده زعما متثقف. كيف حالك يا قمر؟ شو قال لك سيدي؟ حالة عزالة. اهبط يا ستيش، اطلع يا ستيش، اقضي يا ستيش. بيناتنا نعرف اللي دار التمار كلهم يحبوني. اما مش هذه الحكاية. نحب نطير، نحب نجنح، نطلع البلاد فيها العيشة والفيشة. فيها العيشة وشنو؟ الفيشة الفيشة. ما عندكش الفيشة في الكتاب اللي قدامك؟ لا ما عنديش. طيشوا. تعرف ناس قبل ايش يقولوا سيدي احمد؟ يقول لك اذا تحب تفيش تبع الناس الفيشه، وانت فاش تتبع؟ ترى نشوفك فاش تقرا. انشودات المطري. سيدي احمد كتاب عن النشرة الجوية ذا. انشودة المطر، قصيدة رائعة كتبه بدر شاكر السياب. شعر، تعرف شنو شعر ولا ايه؟ نعرف ايش بيه علم اليدني هو. تعرف اللي انا طول عمري وانا نحفظ في الملزومات على ما قلبي ممعوس من الحب يا سيدي احمد. عايش نحسب لك لميا وعايده فريال وسندس. سندس هذه يا سيدي احمد كانت راها ملايكة تمشي على وجه الارض. تعرفش قالت فيا؟ ما هو قالت انا ناخذ راجل قد الطلعوم تاعي. وتوا زادت كملتها نعيمه الكحله، قالت لهم اسكتوا، تحب تاخذني وتخطبني بالسيف عليا. باهي شنو حوال فاطمة؟ ها سيدي احمد كنت تحبنا نقعدوا اصحاب وبالقدر فاطمة ما عادش تحكي عليها وعائلة شادي التمار ما عادش تجبدهم على لسانك. بي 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 شبيك شعلت فيا؟ حرام نسال عليها شنو حوالها؟ يا زينة سيدي احمد شنو؟ تخيل في بالي شبيك كيف اللي ما ريتهاش العشية وما في باليش بيك نهار كامل شادد العصر. بالمجد تعرف ما نجمش نقعد ساعة ما راهيش. يقول لي زعما فاطمة بيا ولا ايه؟ واش نقول لك اخويا بصراحة شكون يفهم هذيا النساء هذو؟ باه نساء باه قول لي شنو نعمل انا توا؟ تقرا في ملزومه المطر نتاع الفرادي نتاعك تفهم كل شيء. اشكب امشي. قهوة استزوغ معاه شوي زهر امشي معايا. عسلامة قمية. صح شريبتكم. صح شيتك. فاطمة، سهام، سيد أحمد. تشرفوا. أحمد التواب. تشرفنا. شوي أو شيك أو شيك. عسلامة سامحني. تجي معايا نوصلو سهام؟ اي نجي. سيد احمد مازلت قاعد؟ راني راجعلك. هاي فوزة زوج خاوي زازو كاستين. من قبيلة وانت ساكت يا عثمان. هاني نسمع فيكم. لا يزيك ما سمعت واحكي لنا. هدرة الوالدة والشيخ ما توفاش راهي. وين ما يتقابلوا يتشابكوا. والله حليلتهم وربي يفضلهم. يعيشك. من أنا بلاد يا عثمان؟ من عمدون جهة باجة. عندكم دار داي في عمدون؟ لا لا، اسمي الأصلاني عثمان الهاني. ايه كرمك الله، كي تقول الهاني نمد لك وذني، اما هذه يدي ظهر فيها حتى شيء. ما هي يدي يا شيخ طلاعة، على خاطر كانوا عندي شلاغيم مفتولين كما يقول لك يركز عليهم الطير. كثر خيرك. حسن. وشنو هي خدمتك بالضبط يا عثمان؟ منين؟ والله تنجم تقول خدمت برشا خدم يا سيدي. خدمت في الفلاح، ربيت الحيوانات وخاصة زويل الكورس. خدمت العسكر، عشت في فرنسا مدة وخدمت برشا صنايع، عرفت ناس وجناس. خدمت يا اخي سايق عند ناس كارم كيف ما هالوجوه. قلت لكمش يا شومي، خالط ناس كابر. يا منانه ما تعاودهاش من جديد. الهاني قالت الهاني. وهالمده بطال هاني هبطت نلوج في خدمة. سيدي على كل حال نستكثر خيركم برشا ونبقيكم بخير، ماش نروح ما عادش عليا بكري. تستنى سي عثمان، انت توا كنت تقول لي اللي تفركس في خدمة. انا توا سمعتك تخدم في الفلاحة وسايق، تنجم تعاوني برشا، يساعدكش تخدم معايا؟ والله ايش باش نقول لك، لكن تساعدوا علاش لا؟ ما تعرفش كيفاش. الليلة اقعد بحذانا وغدوه نتفاهم. صفيه قمر الزمان، قول له سي عثمان الليلة بات في المخزن. يا سيدي على ظلنا مين؟